السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم راح نتكلم عن الهيماتولوجي، وهذا الفيديو هو الفيديو الأول بهذه السلسلة. هي سلسلة راح نتناول بيها كافة التفاصيل وكافة المعلومات اللي نحتاجها حتى نفهم الهيماتولوجي، وحتى نفهم بشكل أعمق وأدق تحليل السي بي سي. مثل ما نعرف تحليل السي بي سي هو التحليل اللي نحتاجه بكافة الحالات، لما المريض يسوي عملية جراحية، لما المريض يعاني من وعكة صحية، دائما الأطباء يلتجؤون لهذا التحليل حتى يعرفون وين يتجهون مثلا. لأن مثل ما نعرف أنه هذا التحليل بكافة التفاصيل عن حالة الدم اللي هو الجزء المهم بالجسم، لأنه يزور كافة الأعضاء بالجسم. خلينا نعرف شنو هو الهيماتولوجي. الهيماتولوجي مثل ما درسنا بعلم علم الترمينولوجي، علم المصطلحات، يتقسم إلى قسمين: قسم الهيماتو واللي معناها الدم، والأولوجي واللي معناها شنو العلم أو الستدي أو. إذا نريد نجمع اثنينهم راح يكون هو العلم الذي يدرس الدم. إذا شكو شيء يتعلق بالدم احنا راح ندرسه، لذلك احنا راح ندرس شنو بشكل متخصص. ندرس كريات الدم الحمراء، الار بي سيز، الوايت بي سيز، والبليتلت. ليش؟ لان ذني هن مكونات الدم. وايضا البلازما ندرسها، لكن البلازما ما موجود بها تفاصيل تحليل السي بي سي، فلذلك احنا راح نكرس جهدنا حتى نوضح بشكل ادق تحليل السي بي سي. اوكي، فمثل ما نعرف انه الهيماتولوجي هو علم الذي يدرس الدم. زين، وعرفنا شنو اهمية الدم. طبعا اهمية الدم لا تخفى على اي شخص، وما اريد اكرر هذه المعلومات اللي دائما تلقونها حتى كانت بالمدرسة. انا اريد ابدي بالاشياء المهمة. زين، خلينا نبدي بالبداية. شنو هي وظائف الار بي سيز؟ طبعا الار بي سيز كلنا نعرفها، ماكو احد ما يعرفها. بالبداية نعرف شنو وظائفها. دائما الوظائف تسوي اهتمام بالعضو او المكون اللي ندرسه احنا. من نشوف الوظائف اللي يقوم بها هذه الخلية راح يزيد الفضول عندنا حتى نعرف عنها اكثر واكثر. لذلك انا بديت بالوظائف. نبدأ بها. It's necessary to transport hemoglobin, which is in turn carries oxygen from the lungs to the tissue. يقول هنا انه هو الار بي سيز مهمة جدا. ليش؟ لانه تنقل الهيموغلوبين، او انه بما انه حاوي على الهيموغلوبين، والهيموغلوبين هذا راح يتحد هذا الهيموغلوبين هو شنو؟ هو جزء بعدين راح نتعرف عليه بشكل افضل، يمشي مع الار بي سيز. فبالتالي من تمشي هذه الار بي سيز للرئة راح يتحد مع الاكسجين، وراح يودي هذا الأكسجين إلى كافة الأعضاء وكافة الخلايا. وبالتالي أيضا بالمقابل إيش راح يسوي؟ راح ياخذ السي او 2 من كافة الخلايا هذه، وين يجيبها للرئة حتى تطلع عن طريق الزفير. فبالتالي هو جزء مهم جدا. ليش؟ لأنه يحوي داخله الهيموغلوبين. ثانيا، they contain a large quantity of carbonic anhydrase, an enzyme that catalyzes the reversible reaction between carbon dioxide and water to form carbonic acid, increasing the rate of this reaction several thousand-fold. ايش يقول هنا؟ يقول انه هذه الخلية تحتوي على شنو؟ الكربونيك انهيدريز. هذا عبارة عن انزيم. هذا الانزيم شو يسوي؟ استعوفونا من هذا الموضوع. نجي الموضوع الثاني اللي هو شنو؟ اللي هو هنالك تفاعل بين السي او 2 وبين الماء. هذا راح يكون لنا شنو؟ يكون لنا كربونيك اسيد. هذا التفاعل مهم جدا حتى نتخلص من كميات السي او 2 قدر اللي نحتاجه احنا، مثلا حتى نساعد الرئة مثلا. هذه التفاعل بالجسم بطيء جدا، يعني صعب يحدث.
لكن عن طريق هذا الإنزيم اللي موجود بالRBCs راح يسهل علينا هذه المهمة، يعني لدرجة أنه هو يضاعف سرعة هذا التفاعل 1000-fold، حوالي 1000 مرة. زين، ثالث نقطة the hemoglobin in the cells is an excellent acid-base buffer. مثل ما نعرف أنه البروتينات بصورة عامة هي تعتبر بفر للجسم، يعني توازن الحامضية والقاعدية، لكن لوجود الهيموغلوبين اللي هو موجود بشكل كبير جدا بالخلايا فهو يعتبر من أفضل البفرات. زين، ثاني شيء the shape of RBCs. شنو هو الشكل مال RBCs؟ أول ما نريد نتعرف عن الشكل لازم نعرف كافة القياسات لهذه الخلية. هي شنو هو الخلية؟ عبارة عن باي كونكيف. اوكي، يعني شو معنى باي كونكيف؟ يعني باي ثنائي، كونكيف مقعرة الوجهين، ديسكس شكلها قرص همات with 7.8 micrometer in diameter، 7.8 القطر مالتها، و 2.5 micrometer thickness، والسمك مالتها 2.5 2.5، the thickest point is 1 micrometer. أصغر سمك موجود وين؟ موجود بالسنتر، بالمركز، اللي هو ايش قد يبلغ 1 مايكرومتر. زين، الافريج فوليوم من 90 to 95 كيوبيك مايكرومتر الحجم مالته. هنا عندنا ملاحظة مهمة جدا. The shapes of RBCs can change remarkably as the cell squeeze through capillaries. Furthermore, because the normal cell has a great excess of cell membrane for the quantity of material inside, deformation does not stretch the membrane greatly and consequently does not rupture the cell as would be the case with many other cells. يقول هنا انه حجم الRBCs الغلاف مالتها اكبر بكثير من حجم العضيات اللي موجوده بيها، فمن نغير من تنضغط هذه الخليه ما راح يصير بها رابتشرنج، ما راح تتمزق. ليش؟ لان الغلاف مالتها نقدر احنا شنو نقدر نغير به بالضبط مثل الجنطه. بالضبط اللي دا يصير بالRBCs انه حجم هذه الخليه الغلاف مالتها حيل كبير بالمقارنه مع شنو؟ مع العضيات اللي موجوده بها، فمن نضغطها من تنضغط بالكابيلاريز ما يصير لنا مشكله. اوكي، هذه هنا حجم الRBCs، هذا هنا الدايامتر، وهنا شنو؟ هنا الثيكنس اللي هو السمك. هنا concentration of RBCs in the blood، التراكيز اللي موجوده بالمام موجود ايش قد؟ موجود 5,200,000، يزود او يقل 300,000. بينما بالومن ايش قد كميته تركيز الRBCs؟ 4,700,000، يزود او يقل 300,000. زين، quantity of hemoglobin in the cell، كميات الهيموغلوبين اللي موجودة أو الانديكيتس، شنو المؤشرات اللي موجودة. quantity of hemoglobin in the cells، هنا نتكلم عن شنو؟ عن الاندكس، المؤشرات اللي تخص الهيموغلوبين. عندنا شنو؟ عندنا HB hemoglobin concentration، it's the ratio between the amount of hemoglobin to the whole blood، هو نسبة كمية الهيموغلوبين إلى كافة الدم، إلى حجم الدم بالكامل. زين، عندنا MCH اللي هو mean corpuscular hemoglobin، اللي هو شنو؟ متوسط حجم كرية الهيموغلوبين هذه. It represents the amount of hemoglobin in each single cell، اللي هو تمثل لنا شنو؟ the amount، كمية الهيموغلوبين بكل خلية، يعني خلية الRBCs ايش قد تحتوي من الهيموغلوبين، لذلك نشوف وحداتها قليلة جدا مثل ما راح نتعرف عليها لاحقا.
عندنا ثالث شيء اللي هو ال MCHC اللي هو ال Mean Corpuscular Hemoglobin Concentration. It's the ratio between the amount of hemoglobin to the volume of RBCs. هنا قبل نحن عرفنا بال HB عرفنا على انه النسبة بين كمية الهيموغلوبين الى حجم الدم بالكامل. هنا شنو؟ لا، كمية الهيموغلوبين الى حجم كريات الدم الحمراء. راح نتعرف عليها بشكل اكثر بعد شوي. هنا مجرد توضحها، هي ما لها علاقة بالهيموغلوبين، بس هي تمثل لنا شنو هو ال MCV Mean Corpuscular Volume. هنا تمثل شنو؟ تمثل ال MCV اللي هو حجم الخلية الوحدة، ال RBC الوحدة ايش قد يكون. هنا قوانين اللي هو ال RBC's indices. First of all, the HB concentration should be measured by any method. Second, RBC's count and hematocrit estimation should be done as well. احنا قبل لا نريد نطلع ذني الاشياء الاضافيه لازم نطلع ذني الاولى اللي هن مهمه جدا، اللي هو الهيماتوكريت والRBC's count وشنو هو ال HB concentration. بعد ما طلعناها ندور نحسب شنو، ندور نحسب ال MCH. ال MCH تمثل لنا ال HB على شنو؟ على ال RBC. بعد ما تعرفنا على ال RBC's count طلعناها وطلعنا ال HB، الدور نقدر نطلع من خلالها شنو ال MCH. ال MCHC او ملاحظة بسيطة، احنا ايش قلنا؟ قلنا انه ال MCH هي شنو تمثل لنا؟ تمثل لنا ال HB على شنو؟ على ال RBC's count. يعني احنا مو حتى نوضحها بشكل اعمق، احنا ايش قلنا؟ ال MCH تمثل لنا كمية الهيموغلوبين بكل خلية. هنا شنو هو قسم حجم الهيموغلوبين الكامل على عدد الخلايا حتى نشوف كل خلية ايش قد تحتوي من هيموغلوبين. هنا شنو هو ال MCHC اللي هو ايش قلنا به؟ قلنا به نسبة ال HB، نسبة الهيموغلوبين الى شنو؟ الى حجم الدم، اللي مثل ما نعرف انه حجم الدم يمثل شنو؟ الهيماتوكريت، حجم الخلية، خلايا كريات الدم الحمراء. فهنا ايش قسمنا ال HB على شنو؟ على الهيماتوكريت حتى شو نطلع ال MCHC. ال MCV اللي هي ايش تمثل لنا؟ تمثل لنا حجم الخلايا، يعني حجم الخلية الواحدة ايش قد. فشو ايش قسمنا هنا؟ قسمنا الهيماتوكريت على ال RBCs. زين، الهيماتوكريت مثل ما قلنا انه هو حجم الخلية على عددها، فايش راح يطلع لنا؟ راح يطلع لنا متوسط الحجم مال ال RBCs. هنا اليونت مثل ما نعرف عندنا ال MCH اللي يمثل لنا شنو؟ يمثل لنا البيكوغرام. ال MCHC يمثل لنا جرام على ديسيليتر. ال MCV اللي هو الفنتوليتر. هنا نكون قد انتهينا من المحاضرة الأولى. نشوفكم المحاضرات الجاية. شكرا جزيلا.